السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم منصور البعداني من شفاء العليل بالطب البديل. اليوم قبل فترة نزلت الحزام هذا الصورة. اليوم جاء وصل الحزام، حزام ضغط الفقرات، يعني هذا الكرتون. قبل فترة نزلت دعاية على الحزام هذا. طبعا اللي يعاني ضغط فقرات وما يقدر يسوي عملية أنصحه بالحزام هذا. شايفين الحزام الآن؟ حوريكم كيف طريقته، كيف طريقة لبسه، وإن شاء الله أن الله ينفع فيه الجميع بإذن الله تعالى. طيب، هذا الحزام طبعا لبسه زي كذا. هذا الحزام اللي لبسناه، طبعا اللي متين مرة في وصلة هنا زيادة، في وصلة عشان يكفي. طيب، طريقة تركيب الحزام حنجيب هذه كذا سهلة جدا، ونبدأ. لاحظ العملية هنا كيف الحزام بيرفع الظهر وبيرفع الفقرات. خلاص دحين الحزام راكد، نشيل هذه، خلاص نشيلها. خلاص تلبس الثوب فوق وتلبس الملابس، ما راح يبين معاك الحزام بإذن الله تعالى. طبعا تلبسه أثناء المشي، أثناء الجهد، أثناء الحركة، لكن في البيت ممكن انك تشيل الحزام تستغني عنه لانك جالس. تمام. الحزام قلنا ينفع حتى للمقاس الكبير اللي عنده كرشه وعنده شيء في وصله زايده هنا ممكن يركبه. طريقه فك الحزام، طبعا هذا مع الوصله دي للتنسيم. شايفين شوي الحزام فين نزل؟ خلاص كذا نفك الحزام. أسأل الله تعالى أن ينفع بهذا الحزام وأن يشفي جميع مرضى المسلمين. طبعا يباع في شارع محمد فدى أمام مستشفى المستقبل. اسم المكان بلسمك، صح ولا لا؟ اسم المكان بلسمك. أنا بعطي اللي يبغى يستفسر بعطيه رقم الجوال وأعطيه الكرت، وبإذن الله تعالى أنه يستفيد من الحزام هذا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.